المتابعين الغوالي والحبايب. اليوم فقسة اليوم بتاريخ 16/7، وجبة خير من الله، بسم الله ما شاء الله كلهن طالعات، ما باقي عندي بيض قليل ما مفقس، يعني تقريبا لاني كلهن توهن طالعات. هذا توه طالع، هذا يقول ركب له فيديو، هذا توه حطلعه قدامكم. بسم الله ما شاء الله. هاي اللي باقيات 3، هاي ناقرة، ذن 2، وهاي 3 ناقرة. هاي واضحة قدامكم ناقرة البيضة. هاي بسم الله ما شاء الله.